السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ صافا عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الموضوع ديالنا ديال اليوم هو كيفاش تخلي هاد البوله تخدم الا تصوتات لك. شوف، الا تصوتات لك باختصار حيت عندي دقيقه ديال الوقت. الا تصوتات لك غتشعلها بحال هكا وغتقلب على البوله اللي تحرقت. ها البوله اللي تحرقت هي نقطه كحله، وهذه اللي فيهم نقطه كحله كيتسموا تحرقوا، وخاصنا نديروا لهم هاد الطريقه اللي غنوريك. الطريقه الاولى هي انك تهرس البوله ياك، او لا الطريقه الثانيه هي اللي شي شويه كذا كتاخذ سلك من هاد البوله من هنايا وكتدخلوا ليها، وكتهز سلك من هنا وكتدخلوا ليها باش كتبقى خدامه نيت. اما انا كنهرسها وكنعمرها باللدون، يعني كنكويها بالكاويه وكنعمرها باللدون. غتمشي عند الدروكري خذ درهم ديال اللدون بحال هكا، وعندك كاويه وغتكويها هنايا. انا نوريك كيفاش. حاليا راه مبرونشيه في الضو ولكن ما خداماش، ولكن شوفوا دابا راه باقي ما عمرتهمش. بحال هكا نكويوها هنا ياك، وردوا بالكم وما تخليوهاش شاعله في الضو. ما كتشوفوا دابا ها هما كويتهم، وهاي غتشعل البوله. هاشيه هاي